السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم الفيديو غادي يكون على واحد القصة ديال فاش داني ولد العقوبة لدارهم. قال لك باش نتعرف على مو، صدقات نتفاتني جرات ديال بالحجر. ايوا المهم نبداو. انا ديك الساعات القصة ديالي بدات ملي كنت باقا صغيرة، كنت كنقرا في ال lycée، وكنت ديك الساعات باقي ما عارفه والو، راسي خاوي وهارب ليا البرد به بالشاشيه انا يا ربي ما عرفت كي تيقولوا لا، والريح اللي جاي يديني. المهم ذاك العمر كيكون واحد البنت كتكون البنت مسكينه مازال ما تابتاش مزيان، ومازال ما عارفه والو، واخا كاينين استثناءات، ولكن اغلبية زمان ديال البنيتات كيكونوا بحال هكا وباقي ما عارفاش مسكينه الحياة واش فيها عادي. المهم انا كنت كنقرا، قلت لكم كنت كنقرا سير واجي لدارنا، سير واجي للدار، الدار lycée، طويبيتي، شكارتي، حوايجي، عادية بحالي بحال الناس. ايوا لالا واحد النهار من النهارات اللي كنت غادية فيه في امان الله، في امان الله، نمشي نطلب العلم ونحارب الجهل ونمشي للقرايه ونكون واحد الانسانة مثقفة في ال lycée. وهو يتلقى ليا واحد السيد، واحد الدري غريب بحال هارب من شي مسلسل ديال صرب الحمام. ايوا style ديالو ماشي ديال هذاك العصر، style ما هو style ماشي ديال داك العصر اللي انا كنت فيه، وبحال جاي مسافر عبر الزمان. ايوا جاي وكان لابس costume زعما la veste مع السروال ديالو، كان داك النوع اللي كيكون داك النوع اللي تيكون gris gris بحال درهم، بحال لابس الالومنيوم. ايوا وتحت منها قميجه كحلة وصباط كحل، باقي عقله على هاد التفاصيل. ايوا غادي مرة بقى ليا انيسة انيسة مزموزيل انيسة مزموزيل انيسه، وداك الصباط قرب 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 قرب، وانيسه قرب قرب، مودموزيل قرب قرب. ويقول لي، قلت ليه خويا اش بغيتي خويا ياك لاباس؟ قال لي عافاك ممكن بنهضر معاك. قال لي الا كان ممكن انيسة. قلت ليه خويا هضر معايا شنو كاين زعما. قلت زمان باغي يسول على شي حاجة، والى الان المنظر ديالو لا يوحي بالخير، زعما تشوفي يعجبك وتقولي يا ربي هضر معايا ولا شي حاجة. لا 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 لا، بقى كيهضر لاباس عليك، فين ساكنة، اش كديري، هذا فين غادا. حتى قلت ليه خويا انا دابا غادا lycée. كيقول لي بشوية عليك، غير بشوية عليك. كنتمشى كنقول اخويا داخله انا دابا مع 4 خاصني نكون تمايا. ايوا قال لي نتعرفوا، انا نتعرفوا انا وياك في الطريق ديالي، لا بد نعرفك وتعرفيني. ايوا قال لي لا بد انا وياك نتعرفوا في الطريق ديال ال lycée، لا بد نعرفك وتعرفيني. قلت له خويا ما مسالياش، انا ما عجبنيش، انا ما عجبنيش، ما حملتش نشوفو هكاك. صافي بقى عليا كنهضروا مع بعضياتنا، انا سميتي كذا، فين ساكنة، شنو عندي، شنو كنقرا. بقيت شاده ليه خاطر بما نوصل لل lycée وصافي. هو قال لي هو طالب كيقرا في la fac، يعني طالب كيقرا في la fac مازال ما داير في حياته والو حتى حاجة، مازال ما دار في الطاجين حتى ما يتحرق. ايوا هي هذيك بقينا كنهضروا، وصلت انا حدا ال lycée وبقى لاصق فيا. قال لي معاش تخرجي؟ قلت ليه مع 6. قال لي صافي مع 6 عاد تلقيني هنا. قال لي، قلت له ودي اخويا الله يهديك يهديك الله اخويا يهديك الله، راه قد يدوز شي واحد من دارنا ولا عائلتي ولا ويشوفني معاك وانا مولفاش بهذا الشيء وهذا وهذا. قال لي لا والو مع 6 غنتسناك عافاك ضروري. شوفي تبليت انايا بالحب من اول نظره فاش شفتك وعجبتيني وقلبي جا واحد الصاعقة وهذا وهذا، والصراحة وانتي واحد البنت بريئة وانا تيعجبوني البنات بحالك وكذا وكذا وكذا. وبقى كيغني ليا كيطرب ليا الطرب الاندلسي. ايوا صافي انا قلت ليه واخا وصافي ودخلت في حالي. انا قلت مستحيل نلقى مع 6، لا كيكذب صافي. ايوا دخلت. وانا الصراحة كنت عادي كنهضر مع الدراري اللي كيقرا معايا، كنخرج مع الدراري اصدقاء عادي عادي. زعما ما كنتش انا من داك النوع اللي كيخاف من عائلتها ولا ديك الخربيق، حيت زعما هاي داكشي في احترام كي كيقولوا. ايوا دخلت مشيت قريت هذوك الساعتين اللي كانوا عندي، خرجت عادي نسيتو انايا، حيت ملي دخلت انايا من 5:45 نسيت انا اصلا واش تلاقيتو. ايوا خرجت وتحلات ديك البوابة ديال lycée، تحل داك الباب تفرع هكاك. ايوا كنشوف قدام ال lycée direct وهو يبان ليا واقف، نضرات كحلين وداك ال costume كيبري بحال لابس الالومنيوم، تقولي راجل فضاء غادي يقلع. ايوا صافي، ايوا صافي واقف كنقول يا ربي يا ربي يا ربي ما يشوفنيش، يا ربي يا ربي ما يشوفنيش، راه يا ربي الا شافني راه صاحباتي يبقاو يضحكوا عليا ويبقاو شادين فيا. وانتم عارفين داك الوقت ديال ال lycée الا شافوا فيك ابسط حاجة ما غاديش يرحموك. وكنشوف فيه بغيت نسلت وهو حاضي وكيقلب وما عرفتاش، وتسلت الزحام راكم عارفين مع 6 قدام الزحام، مع 6 العشية الزحام قدام ال lycée تيكونوا ها الماطر ها الدراري ها البنات ها. ايوا بقيت مسلته وحاضره راسي وغاده، وصاحبتي تتهضر معايا وانا مدياش فيها، حتى قال لي طق وشدني من كتفي. قلت ليه الله اخويا شكون؟ قال لي ويلي يا انسانه هذا، قلت لك غادي نتسناك مع 6. قلت ليه مرحبا خويا صدمتيني تسنيتيني مع 6، كي داير لاباس عليك هذا كذا كذا. سلمت عليه قال لي واش ممكن نتمشاو شوية؟ قلت ليه ولكن دابا خارجه خاصني نمشي للدار، ودارنا كيحسبوا ليا التوقيت اللي زعما بين ال lycée والدار، الا جاب الله تعطلت راه مشكلة. قال لي ماشي مشكل نتمشى معاك حدا باب الدار حتى نقربك لداركم. قلت ليه لا خويا عافاك بتجبد ليا الصداع خليها حتى من بعد. ايوا هو مبغاش يتفك معايا، قال لي غير عطيني النمرة ديالك ديال التليفون. قلت ليه واخا انا نعطيها لك، عطيتها ليه، عطيته النمرة ديال التليفون وهذاك. قلت لكم وهذاك واحد الغلط درتو الصراحة. المهم صافي مشى في حالو، بقينا غاديين انا صاحبتي قالت لي ويلي شكون هذا، اش هاد الاشكال، شكون منين جبتي هذا، اويلي واش مازال شي واحد كيلبس ال costume مع داك الصباط وداك ال costume في داك اللون. بقات كتضحك عليا كتضحك. قلت لها شوفي هذا راه غير بقى تابعني وما عندي ما ندير ليه وصافي. قالت لي علاش عطيتيه النمرة؟ قلت لها المهم انا عطيت النمرة وصافي. ايوا لا بقينا غاديين انا وياها ما كاملة حتى 3 دقائق ويصوني ليا قال لي الو شكون انت؟ انا فلان، بغيت نتاكد من النمرة، راني باقي تابعك ومن بعيد، بغيت نشوف واش عطيتيني النمرة صحيحه ولا ما صحيحاش. مهم قلت لي صافي ها هي صحيحه، يلا الله يعاونك الله يعاون. ايوا قطعت. باختصار هذاك السيد بقى كيهضر معايا ديما وكيجي عندي ديما وبقى لاصقني واحد اللصقه، ولكن تا يتهلا فيا زعما تا يتهلا فيا ويجيب ليا cadeau ديال داك النونوس ديال 5 دراهم وداك التخربيق بحال هكا وصافي. وانا يعجبني الحال، يعني المراة ولا البنت كتبغي شي حد هي اللي هكا يجيب لها cadeau ما يبغيها بزاف ويهتم بها، واخا يكون هذاك الشخص ما عجبهاش وما مقتنعاش به ولا، ولكن تيقدر يدخل لها القلب. الصراحة انا هادشي اللي وقع ليا انا، داك الاهتمام بزاف وداك الحب وداك التهلي اللي تهلا فيا، زعما هو عند راسو راه كيدير شي حاجة كبيرة، واخا هي شي حاجة صغيرة. مرة يجيب ليا الشكلاط، مرة يجيب ليا العصير emporter مثلا، مرة حدا ال lycée، زعما كان كيقول لي راه غادي تشحفي، راه غتسخفي، هاكي شربي هاد العصير. منين كنكون غاديين في الشتا كيحيد الجاكيطه وكيعطيها ليا، زعما دوك les gestes البساط داك التخربيق ديال الافلام الهنديه. صافي بقينا انا وياه مده طويلة وحنا كنتلاقاو كنخرجوا داكشي، وليت كنبغيه صراحه، ولا عزيز عليا، والصراحة حتى هو كان كيبغيني اصلا. المهم دازت الايام وقال لي انا بغيت نعرفك على دارنا. الله اكبر. قال لي علاش تعرفني على دار؟ قلت ليه زعما علاش تعرفني على داركم؟ قال لي واه حنا دابا انا كنقرا ان شاء الله غادي نجيب licence وغادي نقلب على شي خدمة ولا شي حاجة وغادي نجي نتزوج بك وهكذا. وداك الشيء كان بعيد لانه هو ما كانش كيقرا مزيان، ما كانش زعما كيقرا في ال lycée كاع، وكان المهم ما كانش كيقرا حيت هو ديما هكا غادي معايا جاي معايا، ما كانش كيمشي كيحضر les cours ديالو، ما كانش مسوق الصراحة للقرايه. صافي يعني كان واحد الاحتمال مستبعد انه يقدر يكون اسره، وانه مع ذلك وانا مع ذلك كنت زعما صابره عليه في ذاك الهبال ديالو، وكنقول كنبغيه وصافي ومعليش. ايوا لا قال لك والو، خاصني نمشي عند مو وتشوفني مو. ايوا وعجبني الحال، وبديت كنخطط لذاك النهار الكبير انني نتلاقى مع الام ديال الشخص اللي كنبغيه، وهكا غادي يولي العلاقة بحال شبه مسميه، حيت حنا ملي زعما كيقول لك في ذاك l'âge فاش تكوني صغيرة كيقول لك شي واحد انت معاه كيقول لك زيدي نوريك لامي، ولا كيهضر لك كيخليك تهضري مع مو، صافي تتحسبي بحال دار معاك عقد الزواج، كتقولي صافي هذا بغاني، صافي غنمشي نتلاقى مع كوستي، وهذا تتولي تحلمي وتمشي بعيد تطلعي فوق السلك. داكشي اللي طرا ليا انا عجبني الحال، قلت والو غادي نمشي نشوف ماما كذا ان شاء الله غادي يكون خير. ايوا هي هذيك، بديت كنوجد لذاك النهار، قديت شعري ديك النهارات، مشيت عند الكوافيره درت ليه ال brushing، حيت انا ما كنديرش brushing زعما كنجمعو كندير ضفيرة، صافي درت ال brushing زعما باش نطلقو، لبست حوايجاتي زمان، حوايجات اجمل حوايج عندي لبستهم. ايوا خرجت داك النهار قلت لامي راني غادا نمشي للقرايه. ديك الساعة كنت كنقرا في الباك، انا تلاقيت معاه في ال sixième هاد العام، داك العام اللي طرا فيه داك الشيء كنت كنقرا في الباك. ايوا هي هذيك، مشيت دخلت لواحد الساعة كنت قارية من 2 ل6، ومشيت دخلت قلت لكم كنت قارية من 2 حتى ل6، ولكن مشيت غير ساعة قريت من 2 حتى ل3 وخرجت في حالي. درت الطابليه في ال sac، جلست حدا واحد العتبة في ال lycée، هزيت المراية وقديت المكياج صوبته مزيان داكشي اللي كان عندي في ديك الساعة، صافي وانا نصوني عليه. ايوا هاني انا حدا ال lycée اجي عندي. قال لي صافي واخا، واحد ربع ساعة وجا عندي. ياك بقينا غاديين انا وياه باش نمشي للدار ديال امو. ايوا بقيت شاده فيه وغاده وكنتمشى، كان اول مرة يشوفني بشعري مطلوق وبال brushing، اول مرة، وبقى تيتغزل فيا وتيقول لي تبارك الله عليك جيتي زوينة بحال الحمامه، وانا كنقول ليه عويناتك اللي زوينين. غادية انا وياه غاديين والقلوب تتطاير وعصافير الحب تدور حدانا، حسينا براسنا بحال خارجين من شي فيلم مصري ديال سعاد حسني ولا شي فيلم هندي ديال كارينا كابور. ايوا بقينا غير دوك، بقى لنا غير دوك الراقصين يخرجوا لنا من الدروبه ويبقاو يشطحوا. ايوا هي هذيك، زيد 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 هالحب والغرام هزني، ما حسيتش كاع بالوقت ولا بالدنيا، ولا ما حسيتش كاع بدوك السوايع اللي حيدتهم وانا تنقرا في الباك وعندي امتحان ما حساش. ايوا زيد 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 انا وياه، زيد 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 حتى وصلنا للدار، حتى وصلنا للدرب فين هو ساكن. ايوا كيدق في الباب، كيدق في الباب، ايوا كيدق في الباب، وهي تقول ليه واحد البنت قالت ليه. شكون؟ قال لها انا فلان، حلي حلي راه معايا شي ناس. تما انا فين تصدمت، كنقول ويلي واش هادشي كامل ديما تيقول لي نديك تشوفي ماما ونديك ديري اللقاء مع امي وما قالهاش ليها. تخيلوا انه جايبني في ذاك النهار بلا ما يعلمها، ما قالش لها نجيب شي بنت. ومهم الصدمة. مهم قال ديك البنت حلي حلي راه معايا الضياف. قالت شكون الضياف؟ قال غير حلي وتعرفي. هي كانت ديك البنت بنت خالته. ايوا هي هذيك حلات الباب وحشمت وطلعات زعما حشمات، حشمت وحشمات بجوج. حشمات طلعات ما سلمات عليا، ما سلمات كاع حتى عليا. ايوا بقينا طالعين انا وياه، كنقول ليه واش متاكد، واش انت متاكد، واش علمتيهم؟ انا ما زعما انا ما عمرني شفت شي واحد كيجيب شي ضيف ولا شي حد غريب بلا ما يعلم زعما اللي كاين في الدار. الا كانوا هما كيدوشوا ولا في الحمام ولا كيخملوا ولا كيصبنوا ولا ما باغيين نتلاقاو مع حتى شي حد. واش انت متاكد؟ كنقول ليه هادشي في الدروج. كيقول لي زيدي زيدي راه امي هادي انت ماشي برانيه علينا، وانا غير تابعاه في هبالو. ايوا طلعت ولقيت قدامي واحد المراح جالسة فيه ام تبارك الله، طول العرض والارتفاع، لابسه واحد البيجامه وواحد السيف وجالسه دايرة بحال داك، دايرة بحال الضريح، وجالسه حدا خالته. ايوا هي بنفس الحجم حتى هي، طول الارتفاع والمساحة، تبارك الله تبارك الله. وبنت خالته جالسة حتى هي، وما يشوفوا فيا طلعوا فيا وهبطوا فيا، قالوا لي السلام عليكم. قالوا له شكون هي هادي؟ قال لهم دابا تعرفوا شكون انا. صافي ديك الساعة ما كرهتش، كنت طحت من الشرجم وهربت، ولا نرجع نهرب في حالي من دوك الدروج ولا نمشي في حالي. تما تبلوكيت انا، يسحب ليا واش قالها ليهم وغنجي وغيستقبلوني وما عرفتاش ويكون داكشي مزيان. ساعة انا جيت وهما كاع معولين عليا. صافي دخلت وقال لي قالت لي جلسي جلسي، وجلست في داك السداري حداها، وبقات هي مجمعة مع خالته وكاع ما داتها فيا كاع، ما قالت لي شكون نتيا. وهو مشى دخل بدل وزعما انا عرفتاه هو راه طوال، جلس ويجي قال لي، قال لها ما سولتينيش شكون هي هذه؟ قالت ليه شكون؟ قال لها هاد راه خطيبتي ان شاء الله. قالت ليه خطيبتك؟ بلاتي نتفكر. قالت ليه خطيبتك؟ قال لها ايه. قالت ليه وحنا ما فراسنا والو، ما ديتينا خطبتنا، ما ديتينا خطبنا، ما دينا معنا دفوع ما والو، ما دينا دهاز، ما ركبنا خواتم. تما عرفت بلي القضية حامضه. مو كانت كتبان شريرة من وجهها، الله يسمح ليا، كانت كتبان ما سهلاش. ويقول لها لا امي راه انا جبتها غير باش تعرفي عليها دابا وتشوفيها، وديك الساعة ان شاء الله نديك باش نخطب. ايوا صافي هو مشى للطواليت، حاشاكم، مشى للطواليت. ملي مشى للطواليت بقات كتقول لي خالته واش بنتي انت كتقراي ياك؟ قلت لها انا كنقرا في ال lycée. قالت لي واش ما بقاو عندكم والدين، ما بقاو عندكم موات، ما بقاو عندكم باوات، ما عندكم خوت يحكموكم، ها اللي قال لك اللي جرك من يديك وداك يقول لك نمشيو لدارنا تعرفي على امي تمشي معاه، واش انت امك عارفاك فين جيتي؟ قالت لي واش انت ما خاطبك، ما داوي فيك، ما عطيك صداق، وما داير لك عقد صداق وتابعه وجاية للدار. قالت لي واش ما تعطيوش القيمة لراسكم، حشمي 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 ونوضي في حالك، جمعي صاك وسيري في حالك. ايوا انا تصدمت وبقيت ملصقه بلاصتي ما قديتش نوض. هو يجي من الطواليت وبقى جالس حدانا وبقاو مجمعين، وهي تقول ليه مو، قالت ليه انت بعدا عندك فين ترقد، عندك فين تحط جنابك، واش خدام، وديك القراية 5 سنين انت مجرجر فيها، واش عندك شي salaire، عندك شي فلوس، عندك شي خدمة، شي حاجة باش تهز بها راسك، تهز بها ديك البنت، واش تتفلى على البنت. سير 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 خرج للقهوة ولا شي بلاصة، حنا راه ما عندناش هنايا ال bordel. انا صافي تصدمت وبغيت نهضر وانا نهضر، ويا ريتني ما هضرت يا ريتني ما هضرت، كون غير سكت. قلت لها خالتي الله يجازيك بالخير، انا ماشي من داك النوع اللي كيسحب لك، انا عندي دارنا وعندي با وعندي امي، راه ولدك هو اللي قال لي اجي، انا اصلا كاع ما كنت باغية نجي. وزيدون انا اصلا واحد النهار كنت كنقرا في ال sixième وكنت غاده في امان الله، هو اللي بقى تابعني ولاصقني وطلب مني النمرة. قالت لي هاي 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 جايبك وجاية داخله عندي للدار بلا قيمة بلا حشمه بلا حيا ومازال كتردي معايا، وزيدوني لا تبعك هو راه راجل لا والراجل ما تيتعبش. عطاتني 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 عطاتني، قالت لي دابا سيري خرجي في حالك، وهزت داك ال sac ديالي كان محطوط حداها وهي تضربني به. ايوا قالت لي الزراف وصرفقتني بداك ال sac الوجه. قلت لها ريحيك وانت داك الشماته اللي جايبني، وبعدا قولها لامك عاد تجيبني، ولا كانت امك مصوفجه بحال هكا ما عندي ما ندير بك لا انت ولا هي. ايوا عطيني ابتسام نهار شفتك ما جيت تربح وهادي وهادي. قالت لي تدعيري لي فولدي يا بنت الحرام، وهي تشدني ونتفاتني داتني وجابتني مزيان ونهرب. تسلت لها وانا نهرب، هزيت ساكي دردك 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 مع الدروج وحليت الباب ولقيتها مورايا تتجري، وهزات واحد الكمشه الحجر وتتعطيني. كان حداهم واحد الرام ديال الرملة والكياس، تصيفط لي الحجر تصيفط لي الحجر تصيفط لي الحجر تغبرت. ايوا صافي.